بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الشرف المرسلين سيدنا محمد على آله وصحبه أجمعين أهلونا مرحبا بحضراتكم مع كورس كيفية وقف الخسارة على قناة STC سالمون تريدينج شانل ومع الحلقة الثالثة في هذا الكورس تحت عنوان كيفية الاختيار السليم لمكان وقف الخسارة مبدئيا وقبل الخوض في التفاصيل يجب على كل متداول في سوق البرصة معرفة أن الاختيار السليم لمكان وضع أمر وقف الخسارة يجب أن يحظى باهتمام شديد جدا حتى لا ينقلب هذا المكان إلى مكان تجمع وتراكم الخسائر بدلا من الحماية منها حيث أنه من المعروف أن الأسعار نادرا ما تسير في خط مستقيم إلى أعلى أو أدنى بل عادة ما يكون خط سير الأسعار متعرجا إما على شكل أمواج أو منحنيات أو فصور الزجزاج وبناء على ذلك فإنه على المتداول الواعي أخذ كل ذلك في الحزبان عند تحديد نقطة وقف الخسارة حتى لا يصطدم سعر السوق بالأمر نتيجة حدوث بعض التهذبات العادية وغير المهمة بحركة الأسعار والتي قد تؤدي إلى تصفيت مركزه وخروجه من السوق وعلى وجه العموم ينصح بالآتي أولا اختيار نقطة وقف الخسارة فوق مستوى المقاومة أبوب ريزيستينس وتحت مستوى الدعم بلو ساب بورد فمثلا إذا كان الاتجاه صاعدا وقد تم الشراء فإن أمر البيع لوقف الخسارة يوضع تحت خط الاتجاه الصاعد أو تحت فجوة أو تحت مستوى الدعم أما إذا كان الاتجاه للأسعار هابطا وقد تم البيع بالفعل فإن أمر الشراء لوقف الخسارة يوضع فوق خط الاتجاه الهابط أو فوق فجوة أو فوق مستوى المقاومة ثانيا ينبغي على كل مضارب قبل دخول السوق أن يحدد سلفا أقصى مبلغ يمكن المخاطرة به والحد الأقصى للخسارة في كل عملية وفي هذا الإطار نقول أن حكم التجربة يملي اتباع قاعدة 1 إلى 3 كحد أدنى عند تقرير تنفيذ عملية معينة أي المخاطرة بوحدة واحدة فقط لتحقيق ثلاث وحدات كربح وعدم تنفيذ أي عملية لا يتوفر فيها هذا الشرط أو بعبارة أخرى فإن معدل المخاطرة إلى الربح risk reward ratio أي نسبة المخاطرة إلى الربح في جميع الأحوال يجب أن لا تقل عن 1 إلى 3 فمن غير المعقول أو المقبول المخاطرة مثلا بمبلغ 1000 دولار في سبيل تحقيق ربح 2000 دولار فقط فالربح المستهدف والمتوقع في هذه الحالة يجب أن لا يقل بأي حال من الأحوال عن 3000 دولار ومن المهم جدا عدم تحريك أمر وقف الخسارة إلا في اتجاه الأسعار وإلا فقد الغرض من وجوده في الأساس وهذه النقطة سوف نتنولها بالشرح والتفصيل في اللقاء التالي إلى أن ألقاكم لكم خالص تحيات مستر محمد السيد السلموني موسيقى